الفرحة، الفرحة قتلوها الحمد لله. بنمشي بنخاف من المفجرات، ولا شيء الحمد لله، لا عيد الفالنتاين لا عيد المرأة ولا شيء بالمرة. ما تسأليني دنيا حظ، ولا شيء بالمرة. ليش ما لغوه؟ بهذا الحال بعد في عيد أم ما لغوه؟ ما لغوه؟ ما لغوه، مع حدا مرتاح. ماشي على هالطريق غمضة بتنفجري، بتع راسك، يعني بتصيري معاقة، يمكن ما تموتي بس بتصيري معاقة، ليش بدك تخافي كمان؟ ولك يا عمي هلا يمكن انا هلا ماشي يمكن صح كم انفجار وموت، شو يعني ما انت بالحمراء، واجا يعني الحمراء، شنو عم بيخلوا حمراء ولا غيرها؟ اقعد بالبيت كمان، ناوية تموتيني بالمرة، مش بزيادة عم تنشق الهوا؟ خلص خلص الحياة، خلص الحياة مش حلوة، خلصنا بقى. لبنان مات، خلصنا. أين سويسرا؟ ما نزعوها، خلصنا بقى، نزعوها السياسيين، ندعانا كلبنان. ليك طلع طلع بالعالم، في حدا عم بيبيع؟ طلع طلع، حدا عم يشتري شيء؟ ما العالم مش فاضي بلا يا حبيبتي، ما حدا فاضي، ما في مصاري، لا في رجال ولا في مال ولا في على لبنان. الكارادو حتقولي لي في رجال؟ وينهم؟ متجوزة انت عندك رجال؟ ايه من وين بدك تجيبيه؟ ما عادش في، انقرضوا اخذوا هنا على الحرب كلهم موتوهم بالمرة، ما خلونا حدا. بالناقص بلاهم بلا وجودهم بلا، بالناقص منهم لشو؟ ايه ولقوا كلهم صاروا جاي هلا كمان، يلا اسكتي كلهم جاي، ما بتلاقي الا بالجايات. شو؟ لا انقرضوا، شو بدكم تحطوني؟ لك اياك تحطوني يا عمي. مين عم يقول لك مش حتتجوز؟ انت شغلتي لي بالي، ما في بتتجوز بس بدنا نلاقي الرجال خارج ينضبنا. شو مهم نضب رجال يعني؟ شو رايك تشتغلي وتعيشيه؟ مش بلاقي احسن لك؟ عيشي لحالك، جيبي ثياب ولبس وجخي، لبسي احمر واصفر واخضر وكحله، مش احسن؟ وانت على شو عم تقرب الكاميرا؟ اذا قربت الكاميرا كثير علي ما عادش ببقى حلو كثير. بشيلهم؟ اوه ايه ايه ايه، بس ما في حظ، الله اعلم. عم نقول من وين وصلت على الشهرة بصوتها الحلو، عملت لي يا ام كلثوم. الله الله اذا راضي عليك بيبعتك الحظ، اذا مش راضي عليك ما تموتي ما بيعطيك اياه. ليكي رايقة معي كثير هلا انا، عشان هيك عم حدسك. ليك لا المال بيخدمك ولا الجمال بيخدمك ولا الذكاء بيخدمك ولا شيء ولا العلم بيخدمك، ما بيخدمك الا حظك. دنيا chance، اذا في حظ وفي شطارة طرتي عند ربك. زفت ما في، نسي يخلقوا معي. قال لي خلقني حلوة وذكيه ومهضومه وكل شيء، وقال لي روحي زبطي حالك، ديري بالك على حالك، حطتني براسه، اذا بغلط يا كيف البلا بيشوفني اول وحدي. ولك ما فهمتيها، ما صار لي ساعة عم بحكي، خلص قوليها. كلمة اليوم no chance. ما في chance ابدا. بدك شيء انا رايحة، شو بدكم تحطوني؟ okay.